السلام عليكم، كي دايرين؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم غادي نشارك معكم الطريقة ديالي في التصبين ديال زياد واياد منين خلاقو حتى لدابا. اول حاجة كندير هو الحوايج ديالهم ما كنخلطهمش مع الحوايج ديالنا حنايا اللي كبارين. الحوايج ديالهم حيت هما صغارين دائما كنخليهم بوحدهم فواحد الصويك ولا فواحد القفيفه ولا شبيكه، كل واحد فين. المهم هاد القضية انا كنديرها مع ولادي بزاف، كنعزل لهم حويجاتهم بوحدهم باش كنصبنهم. اما بالنسبة للتصبين انا صراحة من النهار اللي ولدتهم وانا كنصبن لهم هكا في الماكينة ديال التصبين، ماشي كان ما عزلتش ليهم حوايجهم، بقيت كنصبن بيدي ولا اصلا عيانه ما قدرتش نصبن بيدي وهكا صبنت لهم انا الحوايج ديالهم في الماكينة تاع الصابون من النهار الاول مني خلاقو درتهم لهم هكا في الماكينة التصبين. بالنسبة اختي انتي اللي سولتيني وكنتمنى تكوني في الاستماع كتسمعيني ويكونوا وليداتك مزيانين وتكوني على خير يا ربي. سولتيني كنتي على الحساسية، انا غادي نشارك معاك واحد الصابون ديال الحساسية، ولكن ماشي هذا. انا كنت كنستعملو هذاك الصابون خاص بالتصبين ديال الوليدات الصغارين، كنت كنصبن به في الاول مني خلاقو شريته انا، ولكن من بعد شوية قلت ما كاين لاش نبقى نعلمهم هذا الشيء زعما ديال الصغير، انا راه نبدل ليهم شي حاجة اخرى. بالخصوص هذاك الصابون ما كنلقاهش انايا هنايا حدايا، يعني خصني نمشي بعيدة بزاف باش نجيبو. قلت غنجرب ليهم يعني بهادو اللي كيتباع انا حدايا. هذا شريته دابا انا كنصبن بهذا زياد واياد، راني كنستعمل غير هذا الصابون. صراحة ما لقيت معاه حتى شي مشكل الحمد لله، ما كيدير لهم حتى شي حاجة. كنصبن به الحوايج كيخرج الريحة زوينة وكلشي. هو هانت بالصابون، حتى هو هذا الصابون بحال الصابون ديالنا، صابون الكف، صابون مارساي هذا. وهكا يعني جاري كتعرفيه، ماشي الصابون غبرة. الصابون غبرة ما ننصحكش باش تصبني به الوليدات صغارين حيت صعيب عليهم. هذاك هو الاكثر اللي كيدير الحساسية، راه كيديرها حتى للكبارين ماشي على الصغار. ولكن بالنسبة هكا الصغارين ها انت الا لقيتي هذا جربيه مع الوليدات ديالك. ها هو كنصبن به انا دابا زياد واياد. ما لقيتيش هذا ولا ما جاش معاهم هاد الصبين ولا دار لهم شي حاجة هاد الصابون، فيمكن لك انا غنشارك معاك هذاك. انا مشيت لديك البلاصة اللي كنتقدم منها مرة مشيت وصورته لك، غير صورته حيت انا صراحة ما بقيتش كنصبن به زياد واياد. استعملته غير في الفترة الاولى اللي خلاقوا فيها، استعملته هكا واحد شي 8 شهور ولا 9 شهور هكا وانا كنصبن به. ومن بعد قلت علاش خاصني انا نبقى دائما يعني كنمشي بعيد باش كنشريه، فهمت؟ انا كنسكن في طنجه خصني نطلع حتى لتطوان باش ناخذو من تمايا ونجيبو، وشي مرات كنلقاه شي مرة ما كنلقاهش. صافي وانا نبدل لهم بهذا الصابون. دابا حاليا راني كنصبن بهذا، واخر راني صورته لك اختي وانا غادي نوريه لك ان شاء الله. ودابا التصبين كنعزل فحال هكا حيت عندي اللوانات بزاف، غادا ندير اللوانات هكا باش يتصبنوا هما الاولين. هذا كيصبن هذا الصابون اللي وريتكم، يعني كيصبن هاهي blanca و color، يعني كيصبن الابيض واللوان. صافي. والقياس كناخذ هذه الغطا النيت ديالو، الغطا ديالو هي اللي كناخذ بها العبار. صافي على حساب، حيت الحوايج ديالهم كتعرفوا ماشي كثارين بزاف، ما عنديش انا دابا تصبن بزاف غير شوية. صافي غير اللوانات راني درتهم كيتصبنوا، وهادو بقاو هنايا حيت بويض. وهذا الشيء اختي اللي كان، وكنتمنى نكون فتك بشي حاجة بخصوص التصبين يعني ديال الوليدات الصغارين. هذا انا حاليا كنصبن به لزياد واياد حوايجهم، ما كيدير لهم حتى شي حاجة.